الجام انا وصلت. ابو خشراء وصل. انت ما اديت بهالتتر هذا؟ خليني ادق هبان، خليني. تعال. وين بتروح مني؟ فيش خير سيديني. اوه يا مان. داريا وداريا داريا وداريا. تتف ابراج الكويت. حلا بلا وحلا. ابراج الكويت. حلا بلا. اي شالوم اي. عظامي. هذا وين هذا؟ ماكو مايه للحين، وصار له ساعة يقول لي انا جاي بالتريج. خلني ادق عليه واشغل الخدمة هذه. اشتغلت. الو. الو. سلام. وعليكم السلام. هلا بالحبيب. هلا بالغالي. هلا باللي جايني بالتريج. اخ ها انا بالتريج. انا شو اسمه؟ انت شو اسمه؟ ايه انت وينك الحين؟ انا يا طويل العمر وغلاتك اني بالقهوة. لا تحلف في غلاتي، كذابه انتي. ها انا انت الحين انت وينك الحين بالضبط؟ انا بالقهوة يا قلبي. بالقهوة ها؟ ايه انت قاعد في الملحق في غرفة مال دريفل. ها؟ تكذب علي ها؟ انا 5 دقايق ويايك. انت ايش دراك؟ ايش دراني ها؟ تعال تعال تعال، صير خوش ولد وتعال عشان اعلمك. يا ابن عشان اقول لك ايش دراني. يا ابن الحلال. خلاص انتهت المكالمة. تأخر وايد هذا. على ما هي هذا خلنا نام. نايم؟ بخشم. أما في عينك يا جليل الحياة. بسم الله، شكله بالخير. لا مسافة لا نور. خوش؟ أفا ليش؟ 4 ساعة ملتئني هني. 4 ساعة. 4 ساعات؟ اي 4 ساعات. اي شنو؟ أنا خابر وقتنا بالكويت واحد. شنو من وين جاي أنا؟ كلها شعر زمان. شنو تأخرت عليك؟ تأخرت؟ أنت ليش تكذب؟ ليش تكذب؟ يعني حسبالك أنا مو شايفك أول مكالمة يقول لي أنا جاي داخل تريج وأنت قاعد في ملحق؟ أنا ما كنت بالملحق، أنا جيت القهوة مبكر ما لقيتك رجعت مرة ثانية. ما كنت موجود بالملحق. إيه أنا مسجل كل شيء. ها؟ مسجل كل شيء. لا تفضحنا. تعال. شو مسجل؟ وين هذا؟ دقمة سفرة قال لي بعدين تدوس الحمراء. أهم شيء بعدين تسحب هذه الخزرة، صار خزرة الحين. تعال. منو هذا قاعد يسولف؟ هذا أنا. شو كذا؟ أروح أشتكي عليك. تشتكي علي ليش حبيبي؟ شنو شمس مصورني؟ هذا عن طريق برنامج تكنولوجي. شو اسمه؟ اسمه شنو هذه الكلمة؟ برنامج تنكلوجي. تنكرلوجي؟ اي نعم. تناكر صار فيها لوجي. اي يا ابو جامون هذا اسمه جوجل ويرث. جوجل ويرث؟ اي اي هذا ولد ابو خماس؟ لا ابو خماس طلع لهم ورث. لا هذا جوجل ويرث قمر صناعي. قمر؟ اي بس مو اصلي. صبر تفضل. الحين كم قمر عندنا بالديره؟ بالعالم. بالدنيا. اي كم قمر؟ واحد. شلون تقول في قمر صناعي؟ صناعي يعني هذا قمر هو نفس الكره. انزين اكيد القمر مثل الكره. لا هم يسوونه نفس كره ويحطون فيه وايرات، يحطون فيه كيبلات وبراغي وفيوزات وطال عمرك ويطيرونه بالسماء. لا اي ويحطون فيه كاميرات بعد. ابو شلاخ هذا ذبحني بتشلخه تشلخه. لازم ابو شلاخ هذا الحين لحظة تكنولوجيا. الحين قبل احنا نقول مشينا لهم سالفة التليفون الارزي، نقول مثلا wire من wire وانت حكى الو الو، صح؟ اي صح. اي شنو بعد؟ بس الحين تليفون النقال شلون يسولف؟ هذه بعد طافت علي ما ادري شلون. بما ان انت قبل عندك خبره في السوالف وفي سوق مقاسيس تبيع تليفونات نقاله، عندك خبره، سولف لي شوي يعني شلون ابو جامون شلون؟ شاكو ذكرتني. هذا يا محفوظ السلامة يشوفونه هذا التلفون. اي. يبطلونه تليفون فيه بطارية. حلو. بطارية من الكهرباء تشحنها. عشان كذا هذا شفت النقط هذه؟ اي. تصعد وتنزل هذه؟ اي. هذه لها علاقة بالكهرباء. اها، وكذي يعني يطلع الصوت. كذي يطلع الصوت. اي هذا نفس مال هذا مال Google Earth. نفس طريقه. هم Google Earth. عاد تصدق يا ابو جمعون؟ شنو؟ يعني الحين اذا انت داخل بيت، شفت شلون انا تلعتك؟ انا مستغرب شلون صدتني. الحين مثلا خندق على ابو وليد. اي. خلود الاشقر. اي عرفت. اي عرفت. اي شوف دق عليه الحين وين تحسه؟ اكيد يا بالجاخور يا قاعد بالشاليه يا رايح حق الغنم. هو داق علي يقول انه هو شو اسمه؟ لا تقول لي هو وين. شوفه وينه؟ يا ربي هذا هو. شوف بعد شلون يتحرك. عجيب. هذه يسمونها التنكرلوجيا. هذه تنكرلوجيا جديدة، هاي تنكلوجيا. زين، تكنولوجيا. تكنولوجيا. زين حاجيك هذا من وين جايبه؟ هذا سلمك الله في واحد. خبرك هذا شو اسمه؟ شو اسمه؟ كان قبل شريتي يبيع سيارات. ايه ابو ايهاب شغله كذي. ايه ابو ايهاب. إيه الحين ما شاء الله ما يتحاكى. لا والله العظيم صار عنده نفس التليفونات لمس. تعال عرفت. الحين قام يحط لي سلاسل وطلعت له كرشه. اي عليك نور. عرفت. هذا يعرف حق هالسوالف شاطر. خل نروح له شوفه وينه. هذا سلمك الله قاعد يحوس داخل قهوة الشعبية. شوف اي والله كاهو. اي يا هلا رايح المسجد، رايح يسلي بعد. اي يسلي هو. اي خرو يلا حبيبي، يلا شرينا، يلا توكلنا على الله. يا الله. ابو جمعون وصلت. ابو خشراء وصل. انت ما اديت بهالتتر هذا؟ خليني ادق حبان. خليني تعال. وين بتروح مني؟ فيش خير سيديني. اوه يا مان. داريا وداريا داريا وداريا. شوف ابراج الكويت. حلا بلا وحلا. ابراج الكويت. حلا بلا. الله يا شلوم. امامي.